والله غير فكرني في بونجاح خاوتي، l'attaquant تاع la Hollande. اليوم l'entraîneur تاع la Hollande قالوا له علاش دخلت هاد ال joueur، ماشي مال في يدخل؟ قال لهم نسحق مهاجم محطة contre la Suède. قال لهم لعبتو، دخل marqua doublé. وحنا كي نلعبوا مهاجم، كي نسحقوا مهاجم محطة كيفاش نديرو؟ ما فهمتش. بونجاح ما جبناش، ما فهمتش كيفاش نديرو contre l'Argentine. Contre l'Argentine كانوا يلعبوا لنا للور، bloc bas، ما كانش عندنا attaquant. دخل عمورة en pointe، وعمورة يحب les espaces، شغل ماشي تساعدو كاع. Tellement بن بوعلي ما فهمتش علاش جابو. عندك profil واحد تاع مهاجم محطة بونجاح ما تجيبوش، كيفاش راك تخمم؟ ولا اللي دار لك la liste واللي convoqua les joueurs كي شاو يخمم؟ مازال ما فهمناش، فهمونا.